الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من شكره، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء الظنون بأعمالنا. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، ولك الحمد حمد الذاكرين، وسبحان الله تسبيح العارفين. اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد، اللهم تم حلمك فغفرت فلك الحمد، أعطيتنا وآويتنا وكفيتنا وسترتنا ورزقتنا فلك الحمد، كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا، ومن كل شيء يا ربنا أعطيتنا فلك الحمد. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه، عدد مياه البحار وعدد ما أنبتت الأرض من أشجار، وملء السماوات والأرض وما تعاقب عليه الليل والنهار. اللهم صل وسلم عليه صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات، وترفع لنا بها الدرجات، وتحط عنا بها الخطيئات. اللهم صل وسلم عليه صلاة تحل بها العقد، وتنفرج بها الكرب، وتلبى بها الرغائب، وتحسن بها الخواتيم. اللهم صل وسلم عليه صلاة بفضلها تجمعنا به في جناتك جنات النعيم، آمنا به ولم نره، صدقناه ولم نسمع كلامه، اللهم صدقناه ولم نسمع منه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، واسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. إلهنا ومولانا وسيدنا وخالقنا، يا غياث المستغيثين، يا حبيب المحبين، يا من ملأت قلوب المحبين طمعا بجنتك، يا من ملأت قلوب العابدين أملا برؤيتك، يا من ملأت قلوب الخاشعين رجاء بدوام تجلياتك، يا من ملأت قلوب المؤمنين رجاء بدوام أعطياتك، ملأت قلوب المذنبين رجاء بالتوبة إليك، وملأت قلوب المؤمنين حبا بالتوكل عليك. العطاء عطاؤك، والمنة منتك،
والجمال جمالك، والجلال جلالك، والرضا رضاك، والسعادة جنتك، والشقاء نارك، والفناء لخلقك، والفناء لخلقك، والبقاء لذاتك. سبحانك سبحانك، تبنى إليك تبنى إليك، إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نشكرك على كل نعمة أغدقتها علينا، ونحمدك على كل توبة لامست بها قلوبنا. أصلح اللهم أحوالنا، أصلح اللهم قلوبنا، أصلح اللهم أرواحنا وأهلينا وأهلينا وبيوتنا، أصلح لنا شأننا كله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.